السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم، احوالكم، اموركم، حياتكم، ديتكم، شلونكم؟ طبعا اليوم مسوي لكم ثغرة يعني جديدة، ما اعرف هي جديدة بس انا يعني شفتها. فالثغرة هي كيف تسوى الملك يعني نايم جوا الهار، يعني الرصيف، ما ادري صبه ما ادري شنو. فا okay، بس خلينا نغير التصميم، خلي شوي احلى احسن، خلي هذه المرعبة. okay نرجع مثل ما تشوفون هذا الملك قاعد يشوخر نايم. طبعا لازم تخلوه نايم، ضروري تخلوه نايم. okay اذا هو هيجي خليه هيجي. okay تجيب هذا المدفع، هذا ال cannon، تجيبه تحطه بدال الملك. شوفوا شوفوا، ها تقولون كذي لا مونتاج ولا ها، بالصدق راح اعيدها لكم. وخر نايم جوا بطانية ما تقول لي، استغفر الله. okay صار نام فوق. طبعا انا خاف اذا يسدون اللعبة ما ادري شنو، معني يسوي لي ban او حظر. اول شي مثل ما قلت لكم تجيبون ال cannon تخلونه فوق وحد. شوفوا خاف تقولون مونتاج، ترى ما اعرف الشغلات تسوي عليهم مونتاج. فمثل ما تشوفون انت جربها بنفسك. فهنا أنا وصلنا لنهاية المقطع، كان مقطع بسيط شوية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.